هلاو يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام يا احلى ناس. حبايبنا الكرام، مثل ما انتم شايفين شباب راح ندخل بالمقطع بسرعة يا اساطير. قبل ما اشيل المقطع، قبل ما نبلش، قبل ما ندخل، قبل ما نبلش حبيبي والله فهمت علي. لا تنسوا تصلوا على حبيب محمد عليه الصلاة والسلام يا احلى ناس. مثل ما انتم شايفين شباب خلفي المحتوى المقطع معروف، وكثير كثير منكم طلب مني هذا المقطع يا اساطير. ليك حبايبنا، okay are you ready؟ انتم جاهزين؟ let's go حبايبنا، رح نستعرض لكم clan عليكم. okay ladies and gentlemen، so حبايبنا بدنا نشوف. اول مرة بطلب منكم نوصل عدد باللايكات يا سي، بدنا نوصل هذا الفيديو شباب على اقل شيء، اقل شيء 20000 like. okay ladies and gentlemen، حبايبنا الكرام بعرفكم متحمسين هذا المقطع يا اساطير، ويلا نقول بسم الله let's go حبايبنا. يلا طبعا شباب هذا ال clan clan leaders. okay حبايبنا، طبعا مثل ما انتم شايفين يا شباب هذا ال clan هون، هذا ال ID ولا اخره حبايبنا مثل ما انتم شايفين. والمناسبة يا اساطير بنفس ال clan فتحنا clan ثاني شباب خاصة البنات شباب، كثير منكم من البنات طلبوا منا هذا الشيء. لهيك حبايبنا بهذا ال clan فيه فقط شباب، عملنا clan البنات يعني لحال عشان يكون الامر اللوز اللوز. okay حبايبنا خلينا ندخل على ال clan اساطيرنا. okay نبلش. okay حبايبنا مثل ما انتم شايفين شباب رح نستعرض اول شيء، رح استعرض لكم يعني استعرض الحساب تبعي يعني، فهمتوا علي كيف؟ هذا هو شباب بشكل سريع. okay طبعا يعني حبيبي والله لازم يعني انا يعني القائد يعني حبيبي، فهمت علي؟ okay شباب هون عندنا الحساب عندي. okay هون ندخل على ال ranked، هون عندنا شباب ال headshot والهذول كل على بعضهم شباب بشكل سريع. لهيك رح نختار هذا الامر. رح ندخل اول شيء بحساب ميخور. ميخور شباب كلكم بتعرفوه، okay اللي بتابعنا على لايفات الفيسبوك. هو قول لي الموزي موست ال clan حبايبنا. عندنا هون شباب ال level 75، 22 باللايكات وال fire باسات كله يعني حبيبي والله. بالنسبة لل profile guys، هذا هو حبايبنا مثل ما انتم شايفين يعني KD 4، بس هو شوي bot يعني، بس يعني والله ماشي حاله شباب، ماشي حاله. okay هذا بالنسبة لل rank شباب، بالنسبة ل major. اللي بعده شباب عندنا هون طبعا ما بعرف اذا العصر هذا الشيء شباب، تركزوا معي. شايفين شايفين شباب، شايفين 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 كل شيء كيف الوضع اللوز معلم. طبعا اغلب الشباب مش موجودين لانه اغلبهم من الان بالشغل وهيك حبيبي والله. okay خلينا نرجع الشباب الحلوين. okay اللي بعده عندنا هون major، عندنا حيدر شباب نفس الوقت بتعرفوه كمان المجنون حبيبي والله مثل ما انتم شايفين. لوز اللوز. عندنا هون جاب ال ال طبعا حساب ساكورا هو، ومرة استعرضت لكم ال شو اسمه البادجات. okay حبايبنا مو budget الحساب تمام. بالنسبة للل level 78. okay بالنسبة لهون ال profile عنده 5. حلو والله لوز اللوز لوز اللوز. خلينا ننتقل اللي بعده. okay شباب وصل عندنا هون رقم 3 يا ستيرة خودومي الجميلة حبايبنا. level هو grand master تمام مثل ما انتم شايفين، هو grand master، yep yep grand master. حبايبنا نجي لهون rank عنده، لا كيف هيك؟ انا دخلت على الكلاسيك، شو عم بيصير معي؟ طول بالك. نجي لهون نجي لهون نجي لهون، لا اعتقد grand master بال clash squad. يا اخي والله ما اعرف شباب حبيبي والله، بس كفو عليك معلم اسطورة. بالنسبة للبادجات شباب شاحن كل شيء يعني، وهذا هو كل شيء مثل ما انتم شايفين 73 شي لوز اللوز اسطورة. اللي بعده كنايتوري. okay معلم حبايبنا والله قول لي سكار titan وما titan وحبيبي والله. طبعا هو الشاب قول لي الشاب كل شيء ابيض عنده حبيبي والله. هذا story ranked عنده شباب ال KD 3. شي لوز اللوز. يا شباب هذا بالنسبة للشاب ذكرت حسابه للاسف انسرق حبايبنا، ومشان هيك يعني جاي بحساب جديد، الله يعوضه يا رب. okay شباب عندنا الزعبور، زعبور الجميل. okay ال طاقية الصينيين حبيبي والله. اللوز اللوز. عندنا هون خلينا نشوف ال rank تبعه. okay لعبه 138 game، KD 5 بال KD، ال head 36، كفو اسطورة. okay نشوف ما شفنا ال level 73 وال وال والحبيب والله لوز لوز اللوز. اللي بعده باتمان يا شباب، باتمان اسطورة حبيبي والله. طبعا شباب تعرفوا كلياتكم باتمان. okay من قدماء الموجودين، ومثل ما انتم شايفين شباب ال KD عنده 7 اسطورة، ال head 37 شي لوز اللوز. طبعا هو الفترة الاخيرة مو موجود كثير، لهيك يعني ما بيلعب كثير، فهمتوا علي كيف؟ واغلب مثل ما انتم شايفين شباب اغلب الاعضاء منهم بيلعبون كثير clash squad ورومات ويلعبوا بطولات، فهمتوا علي؟ لهيك ممكن ما يبين على بال profile انهم يعني لعبانين كثير. okay حبايبنا، عندنا الشاب حسام، حسام الورد. okay level 79، لا 69، لوز اللوز ranked 300 لعبان KD 4 بال KD. طبعا شباب لاحظتوا بالاستعراض كلهم يعني الكاديات عندهم كلهم اقل شيء 3. okay حبايبنا، عندنا السولكينج الجميل اسطورة التمان. ووب هذا ال skin نادر معلم، اسطورة والله كفو. وي شو حاطط هذا هون؟ والله كفو اسطورة. level 69 نفس الشيء، لوز اللوز. لعبان 57 game بس، ولكن يعني لعبان 57 game مثل ما قلت لكم هذا لاعب بطولات. okay 75، لا 57 game، وكاد عنده 5 اسطورة لوز اللوز. اللي بعده الجميل بازوكا اسطورة. okay شباب level 66 حبايبنا، ال rank تبعه 27 لاعبين شباب. لاعب يمكن لاعب رومات شباب اغلب الاوقات، مثل ما انتم شايفين شباب باين يعني ما هو لعبان كثير ranked، يلعب اكثر الوقت اغلب الاوقات يلعبوا الشباب clash squad. بتعرفوا هذا الشيء يعني شباب من وقت ما صار في رومات 1 vs 1 vs 1 الاشياء كلها على بعضه. والله شباب الصراحة لما ادخل على ال clash squad ما افهم شيء شباب. التقييمات والتقييمات هون عندنا عاطينا 56 بال headshot، بس ما بعرف موجود بال KD ولا KD صراحة ما بفهم. اعطونا رايكم حبيبي والله. اللي بعده ماركو، ماركو الورد. okay شباب ماركو الجميل level 76. okay حبيبي والله داخل بالموتور وشعراته ورديات ويا سلام عليك. هذا نشوف ال rank تبعه 156 شباب لعبان، KD 4 وال head 45. طبعا شباب لما بشوف اغلب الاوقات بنشوف بس اللعب ال squad. طبعا هون في السولو مثلا حبيبي والله اغلب الوقت بنشوف يعني لعب ال squad. okay شباب حلوين. كونان، كونان الجميل. okay طبعا شباب ال season يعني fire pass من جدد جديد. okay my names is ايمن، حبيبي والله ايمن الورد. مثل ما انتم شايفين حبايبنا level 66 نفس الشيء، لعبان 31 game. طبعا نفس الوقت شباب اغلب الشباب بيلعبوا كله رومات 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 رومات، ما بيشبعوا من رومات حبيبي والله. داروين الاسطورة داروين. okay level 71 king of top 2 and top 3 اسطورة معلم حبيبي والله. لابس طاقية الايطاليين تبعت المافيا وحبيبي والله. لعبان 210، 4 بال KD، 30 بال headshot حبيبي والله. لوز اللوز واخذ شوي نعمل ايه؟ شوف ال clash squad. طبعا مثل ما قلت لكم شباب clash squad، clash squad. okay هدول هن شباب بعرف صراحة ما بعرف كثير بالتقييمات ال clash squad. هون طبعا عندنا عاطينا ال win rate 57 وال head 32. okay okay حبيبي والله. okay شباب اللي بعده نابولي، نجي على نابولي يا اساطيرنا. قول لي اسطورة كلاخنز حبيبي والله. نجي لهون ال rank معلم، ال rank لعبان عنده KD 3.22 وال head عنده ما شاء الله 57 اسطورة لوز اللوز. okay يا شباب الحلوين هتلر، هتلر حبايبنا، هتلر الجميل، هتلر الجميل. هات نشوف معلم هتلر اسطورة. هتلر KD 8 وال head 40، وحش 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 وحش. اللي بعده حبايبنا هذا نبرس، نبرس بتعرفوه يعني من ال live. okay خلينا نشوف ال rank عنده كم صاير معلم. نبرس KD عنده تقريبا 7 وال head 33 اسطورة. اللي بعده شباب okay عندنا هون اليكو 500 شباب، خلينا نشوف مين هو. بروكن، بروكن yep بروكن شباب، هذا واحد من اساطير ال clan شباب كمان. okay هذا نشوف ال rank عنده لعبان 177 وجايب 616 kill اسطورة. ويلي ال head عنده 70 اسطورة معلم والله كفو عليك كفو بروكن. موسى، خلينا نشوف موس، موس ولا موسى والله ما بين عنا الحرف الاخير. موس okay موس حبيبي والله 73 level. okay ال rank لل squad مثل ما انتم شايفين شباب مو لاعبين كثير كمان ranked بس ولكن KD اسطورة. okay حبايبنا الكرام عندنا ابو كرم الورد، ابو كرم الورد حبيبي والله هذا شباب شيء لوز اللوز معلم يعني، حبيبنا اللزم. okay شباب مثل ما انتم شايفين عنده ال rank 300 لعبان game 310 جيمات شباب، جايب 2113. وين؟ لا هذا كلاسيك يا الله طول بالك معلم، لا ranked ولا كلاسيك طول بالك، هذا هاكر، هذا هاكر يا زلمة، عنده ال KD 22 شباب، كله كله booyah، كله booyah يجيب شباب، يلعب على ال booyah هذا والله اسطورة. انا يكون لاعب score، لا والله كفو يا اخي، والله كفو اسطورة معلم، والله لا اسطورة معلم. هات نشوف الكلاسيك معلم، نتاكد مرة ثانية. والله ده، والله هذا شباب هذا اسطورة كفو لك عاش. okay حبايبنا، خوزويتا، خوزويتا الجميل. okay يا ستير، عندنا هون 67 بالهذا بال level. okay 64 كيم لعبان. طبعا شباب اغلب الاوقات، اوه كفو 45 والهكادة 4، اسطورة. okay شباب ما نطول، وقف رحنا، لا ما بدنا نتخربط شباب، ما بدنا نتخربط. okay ما بدنا نتخربط يا اساطير. اول كلام زي اول تك تك رين رين، ها يلا nice. طبعا شباب في اكثر 50 شخص، يعني شباب رح نحاول نسرع بهذا الوقت. عندنا زوينة شباب level 196 باللعبان، والهيد عنده 130 اسطورة، كادي 4 وقتلان 501. لوز اللوز. اللي بعده حميد، حميد الجميل، الفاير باسات حبايبنا 74، الهيد 97 game لعبان، كادي 5 تقريبا، والهيد 35. طبعا شباب مثل ما شفتوا شباب لاحظتوا دائما الكادي ما في مال، لحد ما شفنا اقل من 3 شباب، كله 4 و5 وفوق. اسطورة شادو الجميل، شادو الوحش، كادي 6 معلم والهيد 50، واسطوره شادو. والله شباب وحش شادو، طبعا معنا دائما باللايفات حبيبي والله. okay اللي بعده ماستر، ماستر الجميل level 70 شباب، rank تبعه 84 والكادي 5 تقريبا 35 الهيد، شيء لوز اللوز معلم. okay اللي بعده كوتش الجميل، كوتش الوحش، كوتش الجميل اسطورة 77 شباب بال level تبعه. okay من اقدم اللاعبين عندنا شباب ال clan، ترك اللعبة شوي بس، ولكن يعني عم يرجع شوي شوي على اللعبة ان شاء الله. حبيبي الله يوفق حبيبنا كوتش. حمزة الجميل، حمزة حمزة يا حمزة، حمزة حبيبي والله، حبيبي والله حبيبي، 155 باللعبان والكادة 5، ايه تمانو والله شيء اسطورة معلم، لوز اللوز. okay شباب عندنا هنا اليكو كمان 500 كان نفس الشيء. طبعا هذا كاوا حبايبنا، كثير منكم بيعرفوا كاوا ابن خالتي. okay طبعا هو نفس الشيء يعني مو لعبان كثير، لعبه كثير يعني ما بيلعب كثير، بس مثل ما انتم شايفين شباب 17 بالكادة يعني اسطورة كاوا اسطورة. okay اللي بعده بعلم ابو بدران، ابو بدران الجميل. هلا هلا حبيبي والله، لك لا تخربطني يا زلمة، هذا هو حبيبي والله، كيفك معلم اسطورة. طبعا شباب مثل ما انتم شايفين شباب grand master بال clash squad ابو حداد الورد، وشي دائما بيزعجني شباب، بيفرجيني دائما، هو بيعرف انه رح اعمل استعراض ال clan، ومثل ما انتم شايفين حبايبنا حاطط ال skin دائما يغزني فيه، لانه بيغلي عليك، بعرف هذا ال skin ما عندك اياه، كل مرة بدي اغسك يعني مثل ما انتم شايفين راسي لحد الان. حبيبي والله اسطورة. okay شباب لاعب clash squad حبايبنا، خلينا ندخل clash squad شباب، grand master clash squad. okay طبعا رح نشوف في الاوضاع عنده الهيد 50 كفو، ال win rate معناتها 74 اسطورة، بدنا نفهم شوي بال clash squad. quadra كيف عندنا جاب 17، والله شباب ما بعرف شباب، اكتبونا بالتعليقات هذا الشاب كيف لوز بال clash squad ولا لا، انا ما اعرف شباب بالتقييمات ال clash squad. okay معلم اللي بعده. okay ما بدنا، okay ما نسينا شيء لحد الان، هذول كلهم عدينا عليهم. okay عندنا طارق، طارق هذا جيت شباب grand master اسطورة، ويلي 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 اسطورة معلم، وال 10232 اسطورة طارق والله. هذا شوف معلم شو يلعب طارق، لعب اغلب الاوقات يخرب بيت سنتك، لحقت تلعب 265. okay معلم كادي 5، والله شباب لعب بال score شباب اغلب الاوقات يعني ما بتجيب كثير كلات، بس ومع ذلك اسطورة معلم grand master حبيبي والله. okay حبايبنا خلينا نشوف انقادي الورد، والله شباب رقم 9 بالقاف مو هيك؟ انكادي انكنداني حبيبي والله. okay شباب ال grand master بنفس الوقت، لا هذا يمكن grand master clash squad، clash squad grand master شباب اسطورة شباب. هون خلينا نشوف شباب ال grand كيف عنده 140 بال headshot. okay لوز لوز ال win rate اسطورة. خلينا نشوف بدك نشوف ال ranked كيف وضع ال ranked معلم حبيبي والله. okay شباب باين انه بيلعب كثير clash squad. okay حبيبي والله اسطورة. okay master شفناها، حمزة شفناها، ليكو كفو كفو، اناقة اناقة الجميل. خلينا نشوف نجي لهون على ال rank تبعه اسطورة اناقة الورد. طبعا شباب اناقة بنفس الوقت شباب شاب معنا بال clan، الله يعينه كمان كثير يشتغل هيك اغلب الاوقات ما يكون متواجد معنا. okay مافيا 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 مافيا، ال rank تبعه شباب 56 اولي. طبعا باين ما يلعب كثير ranked. okay اغلب الاوقات اعتقد يلعبوا شباب رومات اسطورة. خلينا نشوف اللي بعده شباب الجميل هذا فاكسا. okay عم يضحك معلم حبيبي والله كفو، level 78 68 عفوا، ال rank head 88 شباب، والله شيء اسطوري يعني شباب، head 88 كفو. اللي بعده شباب دايش، والله الشباب ان شاء الله ما انسى ولا واحد من الشباب لانه كثير اقسم بالله حبيبي والله. okay شباب على بال 500 game وقتل 1500، لوز اللوز، ال head 45، والكادي تقريبا 4. اسطورة شباب. خلينا نشوف الجميل ويسكي. okay نجي لهون ال fire pass ات لوز اللوز. طبعا شباب ال fire pass تجدد اليوم، يعني اليوم تجدد. okay مثل ما انتم شايفين لعبنا 40 game، نفس الشيء 54 بال head. اسطورة معلم. okay شباب في كثير اليكو مثل ما انتم شايفين. نجي على اليكو هذا، قول لي عصفور، عصفور وبس. تعالوا لايفات على الفيسبوك اليكو FF. ولك عايش عصفور. شباب كثير منكم بيعرفوا عصفور الاسطورة. لعبنا 75 game، الكادي عنده 7 ويلي ال head. شباب هذا عصفور واحد من اقوى عصافير ال clan، حبيبي والله اسطورة عصفور. okay حبايبنا الكرام ابن درعا، خلينا نشوف. طبعا شباب ان شاء الله ما نسيت ولا واحد منهم. هيد كمان grand master اسطورة كفو لك عاش 78 بال level. كادي 7 تقريبا 8 headshot 30 بالنسبة للاعب grand master، والله اسطورة شباب. خلينا ندخل ما نشوف ال fire pass ات. لوز اللوز معلم. okay حبايبنا، علي، علي الجميل، علي حبيبي والله. طبعا شباب مثل ما انتم شايفين شباب، يعني هون عندنا بال clan يعني ما يهمنا الشحن ولا مو شحن شباب، اهم شيء تكون انسان محترم ولعيب وحبيبي والله. headshot 30 63 اسطورة. الكادي تقريبا 4، والله شيء اسطوري شباب. okay شباب سيمباي، سيمباي شباب من احد اصغر اعضاء ال clan بالعمر شباب. نفس الشيء شباب عنده هذا حساب جديد. okay طبعا بعرف هو جايب الحساب جديد شباب، مثل ما انتم شايفين شباب ال head عنده 60، يعني واحد من اقوى اعضاء شباب. رح ترقبوه ان شاء الله بالايام الجاية على اللايفات ان شاء الله، رح اعمل رومات وتحديات اسطوري. okay معلم الجميل، الجميل الراتوز يا boy. ال rank تبعه معلم، خلينا نشوف يا اساطير. ال rank كادي 4 5 تقريبا وال head من 40، اسطورة. okay حبايبنا اعتقد شفنا كل شيء. قول لي هيسوكا، هيسوكا لا معلم يلا اذا نسيت راح يوجع راسي هذا يا زلمة. ميخور حريبه لك يا وصي. ال game عند العباب 157 معلم، اسطورة هيسوكا. نفس الشيء شباب هو بيدرس، الله يعينه حبايبنا، لهيك ما بيكون متواجد كثير معنا. لاعب هو لاعب بطولات. استرو، استرو الورد ما يهم حبيبي والله. rank تبعه 96 معلم، كده 4 وال head 26. هذا بدي اقول يرفع ال head المعلم لانه هذا اقل head شفته بال clan. okay نوتش، نوتش الجميل. okay معلم 66 يا جميل، لعبان 120، 4 بالكادي و32 بال head، شيء اسطوري لوز اللوز. زويتا، زويتا الورد. طبعا شباب زويتا كمان واحد اصغر اعضاء ال clan حبايبنا، اسطورة كمان. كادي عنده 7 وال head 32، لاعب رومات اسطوري. okay حبايبنا غنونو، غنونو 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 الجميل، غنونو الجميل اسطورة معلم. غنونو شباب راح تشوفوا الكادي عنده كم، 7 بالكادي وال headshot 62، اسطورة اسطورة اسطورة. okay حبايبنا هذا نشوف معلم، اعتقد ما نسينا ولا واحد، شفناهم كلياتهم. حميد تك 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 تك، استعرضنا الكل شباب. نابولي تعرضنا لوز اللوز حبايبنا. طبعا شباب مثل ما انتم شايفين شباب باقي مكانين حبايبنا. راح احط لكم رابط كل شيء بالوصف. okay اللي حاب ينضم شباب باقي مكانين يعني. تعالوا تحت على الانستغرام خاص تبع صفحة ال clan. so ladies and gentlemen حبايبي الكرام، بيكون تاع مقطعنا اليوم شباب. لا تاخذوا مقطع كثير طويل، بس كثير منكم طلب مني هذا الشيء، وان شاء الله يعني كنت سريع معكم. وما حبيبي والله اعطونا رايكم بالتعليقات لكل اعضاء لكل شخص. okay يا اساطير، واعطينا لكم شباب مين لازم نطرده. حبيبي والله لا بمزح. بنشوفكم على خير شباب، لا تنسونا باللايكات والشيرات، الله يسعدكم. كان معكم عليكم ونشوفكم مقاطع جديدة. سلامات.